السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. المحاضرة اللي راح نتناول بها السي بي يو Organization، اللي من ضمنها ال ALU اللي هو Arithmetic Logic Unit and Control Unit Organization. هنا راح نتكلم عن المكونات الأساسية للسي بي يو، اللي هي عملية الستورج، اللي هي الستورج كومبوننتس، اللي هي الريجستر، متكونة من الريجسترز والفليب فلوب. شرحناها سابقا وطلعنا على تفاصيلها. عملية تنفيذ البرامج أو المعالجة، هنا اختصاص الأرثمتيك يونت واللي متكونة من Arithmetic Calculations and Logical Computations، وأيضا Shift Rotates يعني تغيير المودز أو الحالات. كذلك أكو Transfer Components اللي هي هذه كلها مكونات السي بي يو. الترانسفير كومبوننتس اللي هي الادوات اللي تنقل لي الاشارات، اللي هي الباص، تسمى الباص. الكنترول كومبوننت كنترول يونت. اوكي، هذه مكوناتها، وهذا الرسم مبسط يعني يحتوي جميع التفصيلات الخاصه بالسي بي يو. اكو ريجستر فايل، اكو ال يو، اكو كنترول يونت. هذه ما بيناتهم دائما علاقه دائما ربط، بحيث انه اسيطر على الاجراءات وهنا ننفذ الاجراءات. How does the CPU works؟ هنا العمل الاساسي شلون يتم للسي بي يو. اول شيء accept input، يستقبل او البيانات عن طريق يا اما الرام او عن طريق مدخلات برنامج او اشارات من الكيبورد، او مثلا الكليك او العفو باستخدام الماوس، او تضغط اي زر من الازرار حتى ينفذ لي البرنامج، او العفو يبدي باستقبال بيانات ومن ثم يعالج processing data او process data. هنا ينفذ الانستركشن، الملاحظات او الخطوات الخاصه بالبرنامج، ينفذها يعالجها. بعد المعالجه هنا provide input الاوتبوت. providing output شنو؟ هنا بعد عمليه المعالجه يبدي السي بي يو يطلع يخرج العفو البيانات اللي تمت معالجتها، تمام، سواء كان على شكل مطبوع او على شاشه او output take result، تمام. كذلك ايضا ممكن بعض البيانات يرسلها للميموري او للستورينج، للخزن. basic processing cycle، الإجراءات أو دورة المعالجة. أول شيء fetch instruction، يعني أول ما أبدي ببرنامج معين أجلب الانستركشن. شو الانستركشن؟ مكونات أو هيكل البرنامج اللي أريد أنفذه، تمام، حتى يعالج البيانات المحددة، يستقبله، تمام، من الميموري، سواء كان الريجستر أو الكاش أو المين ميموري. ومن ثم عندنا interpret instruction. هنا ابدي انفذ الخطوات، مثل ما قلنا كل برنامج له مجموعه من الخطوات، وحده متسلسله وحده غير الاخرى. كل خطوه تحتوي على مجموعه من العمليات الرياضيه والمنطقيه، ومن ثم هذه الخطوات، تأدية هذه الخطوات يعني ينتقل من نقطه الى اخرى. فهنا راح يبدي ينفذ هذا الانستركشن. fetch data، هنا بعض الخطوات تحتاج إلى جلب بعض البيانات من يا إما الميموري أو من الانبوت سيستم. أوكي، أجلب هذه البيانات. مثلا أنا دا أنفذ برنامج دا يحسب لي الإزاحة، أو يحسب لي العفو التعجيل لسيارة. هنا القانون ما تجهز، بس مثلا يقول لك ادخل مثلا التايم ايش قد، المده او العفو المسافه ايش قد، حتى احسب لك مثلا التعجيل. هنا انت راح تدخل بيانات، راح تكون مساهم بادخال البيانات وايصالها للبرنامج. process data، هنا راح يتم تنفيذ الخطوات والملاحظات وحده ورا الاخرى. مثل ما قلنا ننفذ بعض الخطوات، والخطوات الارثمتيك الرياضيه او اللوجيك المنطقيه. بعدين وراء هذه العمليه write data،
writing data شنو؟ يعني البيانات أخرجها أطلعها من السي بي يو. بعد ما أطلعها من السي بي يو يا إما أوديها للرام يا إما أوديها لوحدات الإخراج أو للخزن. تمام؟ هذا بالنسبة للسايكل. بالنسبة للinstruction execution the CPU executes a sequence of instructions. يعني أنا عندي سلسلة من الخطوات راح ينفذها من السي بي يو. تنفيذ هذه الانستركشن ينظم شنو؟ على شكل حلقة أو دائرة من الخطوات يتم تنفيذها بعدة خطوات. تمام؟ حلقة أو دائرة من الخطوات. هذه الخطوات تنفذ واحدة وراء الثانية. كل خطوة تنفذ فيها أكو several micro operations. يعني شنو؟ يعني أنا بالخطوة الواحدة أيضا أكو sequence، أكو أيضا instructions. أكو instruction عام مثلا يقول لك نفذ لي الخطوة الأولى الثانية الثالثة. بالخطوة الأولى أيضا أكو عدة خطوات إلى أن يتم تنفيذها وإنتاج وإكمال هذه الخطوة الأولى حتى ينتقل للخطوة الثانية. مثل ما قلنا هذه تسمى micro operations. كل micro operation أيضا بها sequence وبها تنفيذ. يعني بالخطوة الأولى شو يقول لي؟ يقول لي واحد A زائد B أوكي يساوي لنا مقدار معين. فأنا عندي عدة مدخلات إلى أن يعني مثلا A زائد B يساوي لنا 5. فمثلا جتني مدخلات A يساوي لنا 2 زائد B يساوي لنا 2. 2 زائد 2 ايش قد يساوي لنا 4. ما راح يساوي ال5 فراح يضطر البرنامج يعيد نفسه بهذه الخطوة حتى ينفذ حتى يوصل للرقم 5 مثلا اللي هي مثلا رقم 1 أو رقم 2 خطوة رقم 2 بالجنرال انستراكشن اوكي حتى ينفذها. نفذها صارت عندي كملت عندي الخطوة الأولى اللي هي A زائد B يساوي لنا 5. نفذت توجه للخطوة اللي وراها وهكذا دواليك. الانستراكشن اكسكيوشن هنا راسم لنا في مخطط بسيط شلون يتم التنفيذ عبر ربط الريجستر to another set register. ربط الريجسترات مع بعضها البعض ايضا بواسطه buses. ايضا اكو external interface يعني هسه هذه ريجسترات اكو قنوات تنقل ايضا بيانات وتضيف بيانات للريجستر او للسيركت بشكل عام. ايضا راح تنتقل ما بين ايضا اكو بيانات تنتقل داخل السيركت نفسها مو شرط انها تنتقل الى سيركت اخرى الى ان يتم تنفيذ الخطوات بشكل كامل ويوصل للاوتبوت. Arithmetic Logic Unit هنا وحدة المعالجة الرقمية والمنطقية. هنا مثل ما قلنا هذا computation unit يعني عمليات حسابية. هذه العمليات الحسابية أما تكون رياضية add subtract or and وأكو ALU تمام هي مثل ما قلنا Arithmetic Logic Unit أوكي أو أكو منطقية اللي هي الأور والAND. مثال عليها ALU chip اللي هي 74 LS 380. هذه تحتوي على data and control inputs اوكي. كل وحده من وحدات ALU ممكن نربطها مع بعض حتى يزيد لي قدره الحاسبه على شنو المعالجه. اكو data paths هذه تتم باستخدام الرولز اوكي. build a data and control path. The typical schematic symbol of ALU هذا مخطط بسيط يحتوي على المخطط البسيط للALU يحتوي على شنو؟ عندنا المدخلات اللي هي داتا A داتا B. عندنا شنو؟ عندنا خط الفانكشن هنا راح يغذي الALU بالفانكشن وهنا الكونديشنز شنو هي الشروط المحيطة في لكل فانكشن يتم تنفيذها. يعني عندي مدخل A مثلا 1 مدخل B مثلا 0.
هنا الفانكشن شنو؟ تقول A زائد B. الكونديشن شنو هي؟ A زائد B شو يساوي لنا؟ إذا سوينا للصفر أسوي له إخراج، إذا ما سوينا للصفر ما أحسب له إخراج. عيد المحاولة مرة ثانية وعيد بغير مدخلات. أوكي؟ هذا الشرح مبسط لكل شنو؟ لكل حالة. هنا أمامكم اللي هو خريطة بسيطة لل ALU chip. أوكي؟ هنا مدخلات للA وعدة مدخلات للB وأيضا select line. أوكي؟ هذه select lines. كل select line مثلا المدخلات مال select line 0 0 0 فمعناته شنو؟ clear operation. فالأوتبوت راح يكون مالتي شنو؟ F0 F1 F2 F3 0 0 0. هنا مثلا 0 0 1 أو 1 0 1 0. هنا راح يكون A minus B أو B minus A. وهنا يكون 0 1 0. هنا يكون A minus B. أوكي راح يكون الكومنت أو الإخراج مالتي CN يساوي 1. هنا راح يكون مخرج من هذا وإلى آخره من العمليات يحددها له السلكت لاين المربوط أو عفوا في داخل هذه الشريحة. مثال على هذا الشيء مثلا عندي مثل ما قلنا السلكت لاين 0 1 0 مثل ما شرحنا بالسلايد اللي قبله انه 0 1 0 الاي اللي حيكون مالتي 0 1 0 0 والبي راح يكون B3 B2 B1 B0 0 0 0 و1. ايش راح يكون؟ عملية سبتراكت. هذه المدخلات مال الاي ناقص مدخلات البي يساوي لنا شنو؟ هنا المخرج مالتي 0 0 1 1. الباينري راح تساوي لنا يعني ممكن نحولها من باينري للديسمال. ممكن انه نطلع الناتج عن طريق تحويل هذني للديسمال ومن ثم ارجع احولها الى باينري. كذلك هنا اي المحاوله لكن باستخدام السلكت لاين 1 0 1 راح تكون عندي عمليه جمع راح تكون اور 0 1 0 0 اور للمدخلات نفسها. هذه راح يطلع لي هذه النتيجه. تمام. هنا expanding ALU مثل ما قلنا احنا بالمحاضره السابقه انه الرام ايضا اقدر يعني ازيد السعه مالته بعمليه الخزن. هذا ايضا اقدر ازيد عمليه المعالجه بربط المعالجات الاثنين او الشرائح الاثنين او الخرائط الاثنين لكل معالج مع بعضها البعض. الانتراكشن between data and control units. هنا الداتا والكنترول يونت. هنا الكنترول يونت عنده سلسله من الاشارات يدزها للداتا باث يعالجها ومن ثم يرجع الداتا باث يرجع اشارات للكنترول يونت يعطي اشاره يقول له مثلا انا وصلت لها النتيجه يعطيها الكنترول عنده انستراكشن معين شو يسوي؟ يشوف انه تنفذ بشكل صحيح يعطي اشاره للكنترول سيجنال عن طريق الكنترول سيجنال للداتا باث انه انتقل لي للخطوه الثانيه ونفذ لي اياها الى اخره الى ان ينتهي ومن ثم الداتا باث يصير عندنا اوتبوت يخرج لي البيانات. الكمبيوتيشن in typical computer. الكمبيوتيشن in typical computer شنو هو؟ مثل ما control logic often implemented as a finite state machine. يعني شنو؟ يعني انه الكنترول لوجيك يعمل على شاكله الروم. يعني انا عندي برنامج اثبته بهذه الشريحه اللي هي الروم الريد اونلي ميموري وفق خطوات معينه يبدي شنو الكنترول يبدي شنو تنفيذها ثابته. عمل الروم اللي هو فقط يقرا لي بيانات ينفذها وعنده برنامج محدد ما راح تنضاف عليه بيانات اخرى. الداتا باث contains blocks such as ALU تمام register. هذه شنو معالجات العفو المنطقة اللي تبدي تعالج البيانات اللي داخله لها registers tri-state buffers and RAMs. اوكي البروسيسور شيب مثل ما قلنا اكو ريشيو هذه تحدد لي قدرة الداتا باث أو العفو قدرة البروسيسور على معالجة البيانات. هنا using data path شلون يكون الداتا باث عندي اكو مدخلات A و B. اوكي ادخل ال ALU مثل ما قلنا سابقا
عندنا فانكشن محدده a زائد b a اكبر من b a اصغر من c a اصغر من b a يساوي b. شوف هو شنو الاجراء مالته ومن ثم يخرجه اذا كانت الاشاره انه خلينا نقول مساويه للفانكشن او تكون نتيجه الفانكشن هي المطلوبه فاوكي يعبرها ويوجهها نحو الاوتبوت. اما اذا لا فيرجع اشاره للانبوت اللي صار انه غير لي الاشاره مالتك بحيث تنطيني النتيجه المطلوبه. هنا modeling control select as a state machine. احنا هنا اكو السلكت او العفو اللي يصير او الكنترولينج. فهنا هذا النظام السلكت اللي يصير عندي select lines تبدي تختار البيانات اللي داخلت لها تسوي عمليه manipulation او تبدي انه تقراها وتنفذها حسب السيركت اللي داخل او عفوا مكونات السيركت لهذه المنظومه سواء كان في ALU او في الرام. الموديلنج كنترول از ستيت ماشين مثل ما قلنا احنا عندنا هنا present state. اكو حالات كل جزء من هذه عفوا هي مجموعه، طبعا هذه مجموعه من الارقام كل مجموعه من عندها تمثل لي بارت من آلية العمل. يعني هنا شنو next stage شنو 0 1 يعني A مثلا A و B شنو هي 0 1 ب 1 1 ب. هنا الفانكشن طبعا هذا راح يصير ينجمع برقم واحد او خلينا نقول خانه واحده. فالفانكشن مالتي هنا ايضا لها رموزها راح تعبر عن يا فانكشن هذا يعبر عن يا فانكشن مثلا فانكشن الجمع، هذا فانكشن الطرح، هذا فانكشن مثلا القسمه. هنا المدخلات A و B اوكي. فهنا راح ينتقل للخطوه المطلوبه. يعني مثلا هسه احنا هنا present state هنا اذا كان 0 0 فراح ينفذ لي الخطوات التاليه. next state تكون 0 1 الفانكشن مالتي اللي هي 0 1 1 زين A مالت الاشاره 1 والبي مالت الاشاره 0. اوكي يتنفذ هذا البرنامج حسب الخطوات المطلوبه ومن ثم شنو يخرجها. هنا خرج الاشاره الاي والبي. هنا الفانكشن مالتي شنو هي الفانكشن؟ هنا اذا تلاحظون مثلا اكو فانكشن اكو داتا. فهنا اما هنا راح يعطيني الاشاره نورمال، راح يعطيني اشاره انه الاي شنو والبي شنو والفانكشن مالتها في كل حاله. يعني مثلا الحاله الاولى لما يكون الستيت مالتي 0 1 فالفانكشن مالتي هي 0 1 1 اوكي. هذه نوع الفانكشن اللي مثلا تمثل لي عمليه الجمع. مثلا الاي شنو 1 البي شنو 0 راح يدخل الفانكشن اوكي. صارت مثلا عمليه جمع او طرح او حسب الحاله المحدده للفانكشن. تمام طلاب. اللي حد هنا انتهى خلينا نقول جزء السي بي يو للارثماتيك لوجيك يونت. اكو ان شاء الله بالمحاضره الجايه نتطرق للكنترول يونت. كل التوفيق لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.